السلام عليكم من مركز جراحات الشخير، وبفضل ربنا من نجاح لنجاح لنجاح. النهارده معانا الاستاذ عبد الاله، سنه صغير جدا 34 سنه، صح كده؟ 32. وطبعا من مكان ليه عندنا معزه خاصه، من اطيب واطهر اماكن الارض، من المملكه العربيه السعوديه، من بلد الحرمين. دي الناس دي الحقيقه بيبقى ليهم عندنا معزه خاصه، ان هم بيبقوا جايين بيفكرونا باعز حاجه عندنا في الدنيا. الاستاذ عبد الله الحقيقه كان عنده مشاكل كتير، ومن ضمن مشاكله هو كان عامل عمليات قبل كده في الانف، عامل حاجز انفي، صح يا استاذ عبد الله؟ اي عملت عمليتين للحاجز الانفي. عمليتين مش قبل ما تجيلي؟ قبل ما اجيلك. انت قايل لي واحده بس. لا عملت اثنين. اتنين حاجز انفي؟ الحاجز انفي. وكانت مشكلتك ايه الاساسيه؟ المشكله الاساسيه الشخير، عدم الراحه في النوم، تقفيله الانف. يعني انا تحسنت شويه، لكن من ناحيه الشخير ما تحسنت ابدا. النفس تحسن شويه لكن الشخير ما تحسنش. الشخير ما تحسن، بالعكس بدا يتفاقم مع زياده الوزن طبعا. وممارسه كم سنه على كده؟ كم سنه؟ والله يمكن 10 سنوات انا اعاني من المشكله دي. ايوه، يعني استخدم غسول، استخدم بخاخات، استخدم كذا اشياء مؤقته. كله مؤقت. حتى بعد عمليتين الحاجز الانفي ما جابوش نتيجه. الحقيقه المفاجاه ان الاستاذ عبد الاله جالنا امبارح، وعملنا له العمليه امبارح. طبعا لما كشفت عليه انا قلت له عندك للاسف لقيت في ثقبين في الحاجز الانفي. هو حتى كان عارف، قال لي في ثقبين، وقلت له لك الحاجز الانفي كان فيه مشكله، لسه في عوجه. العوجه دي اماميه، ودي من اصعب وابوخ العوجات، لان دي بتبقى عامله زي اوضه بابها مقفول. الاوضه دي هي الانف اللي بيدخل منه الهواء، والباب اللي هو الفتحه، فالفتحه دي مقفوله او مقفوله 50%. فانا قلت له لازم يتعمل عمليه حاجز انفي، اعاده حاجز انفي مره ثانيه. هو رفض. صح؟ انا رفضت لاني خايف من المرتين السابقه. طبعا. والحمد لله بفضل هو رفض، لكن انا اصريت الحقيقه. قلت له ما ينفعش يتعمل حاجه، او ينفعش نعمل جزء ونسيب جزء. وطبعا لقينا عنده مشكلتين تاني، عندك سقف الحلق زي ما انت عارف واللهاه، وعنده مشكله برضو تانية كبيره اللي هي في المستوى الثالث، اللي عنده قاعده اللسان عنده كانت متضخمه. كان لازم نعمل الثلاث عمليات دول في الثلاثه ليفلز دول، الثلاث مراحل دول، عشان يبتدي يتحسن. طبعا زي ما انتم شايفين هو صوته مختلف، لان لسه عامل عمليه امبارح. صحيح. والمفاجاه ان هو مسافر كمان ساعه، يعني هيطلع من هنا على المطار. على المطار، وادويتي معايا والحمد لله كله تمام ان شاء الله. هو طبعا قال لي يعني ابني ولادي عايزين نروح، وانا عايز اروح عشان الولاد عشان سدره بنتي. والله سدره؟ اسمها سدره. ما شاء الله. ايوه الله يخليك. عايزك تيجي؟ ايوه بتقول بابا عايزه تروح. قلت له ما فيش عندي اي مشكله، تروح، والدعامه اللي احنا حاطيناها في مناخيره على طول ان شاء الله تبتدي ممكن حتى تمسح مناخيرك بسيط كده. الدعامه اللي احنا حطيناها في مناخيره ان شاء الله هيشيلها بعد ال10 ايام ان شاء الله، عادي خالص، بدون اي مشاكل، بدون اي حاجه. لا الحمد لله عمليه بسيطه. قول لي كده بقى، انت جيت لنا، احكي لنا بقى المغامره بتاعتك اللي في خلال. والله ما مغامره، بقدر ما هو انا واثق، بقدر ما شفت الزملاء اللي سووا عندك عمليات من السعوديه، من زمايلي، وفي ناس شفتهم بعرفهم، شفتهم في اليوتيوب وقريت من السعوديين. نعم. تمام. واماراتيين وبحرينيين واقدمت على الخطوه دي، وانا واثق الحمد لله في ربنا اول شيء، وبعدين في يدك. الحمد لله. وزي ما توقعت العمليه هو ده السؤال، سهله وبسيطه. هل اللي انت جاي ليه وتوقعك للعمليه طلع زي ما انت كنت متوقع؟ لا، طلعت اسهل من كده بكثير. ايوه يا دكتور. يعني بدون مجامله الحمد لله، ولا شكه ابره. حتى سقف الحلق وقاعده اللسان انا ما بحس فيها شيء دلوقتي ابدا. ما كاني عملت المشكله كلها شويه الانف المقفوله شويه. ايوه بس من الدعامه اللي موجوده. بالظبط. وان شاء الله كلها يومين 3 ايام ونشيل الدعامات ان شاء الله. 10 ايام كده من او 8 ايام من النهارده، وتشيل الدعامه ان شاء الله على طول، تبقى كويس باذن الله. الاستاذ عبد الاله جالنا من طرف طبعا حد كان عامل عمليه قبل كده، صديق لي بعته لي، كلمني في التليفون قال لي جاي لك. قلت له عينيا،
عنديش اي مشكله خالص، واللي هو عايزه يعمله. تسلم لي يا دكتور. صح كده؟ ايوه صحيح والله. تسلم لي، الله يبارك فيك. الحمد يبارك لله. في مركزكم، ويبارك في العاملين اللي معك. ربنا الحمد يخليك. لله كلكم على قدر عالي من الثقة والاحتراف، محترفين والحمد لله، وشهادة حق يعني أقولها باحتراف احتراف. والواحد بيجي هنا وهو مطمن وبيمشي وهو مطمن. الحمد لله. الحمد لله. الحمد لله. توعدنا تبعت لنا فيديو صغير ايوه طبعا عن حالتك بعد ان شاء الله ما تشيل الدعامه باذن الله، بيومين 3 كده ولا حاجه، أيوة. وتقول لي اخبارك إيه. هقول لك عشان يعني نعرضه مره تاني نعرضهم بعد الفيديو ده ان شاء الله. ان شاء الله. الحمد لله على سلامتك. الله يسلمك. ومن هنا على المطار على طول؟ على طول ان شاء الله. طيارتك الساعه كام؟ الساعة 6 المغرب. الساعه 6. أيوة. الساعه هو يعني الساعه 2:30 يا دوبك. يا دوب يا دوب. نورتنا يا استاذ عبد الاله، وده صديق تسلم لي عزيز من طرف صديق عزيز الحقيقه. وكل الناس اللي بتعمل عندنا عمليات احنا بنعتبرها خلاص مش مرضى بس، دول اصدقاء، ومن حقهم علينا ان احنا نتابعهم مدى الحياه زي ما بيقولوا. الله يسلمك. فيعني شرف لينا ان اي حد يجي لنا من اي مكان في الدنيا ينورنا، وبنعمل اللي علينا، وربنا هو الشافي اولا واخيرا زي ما الحمد بيقولوا. لله. فده فضل من ربنا علينا وعلى مكاننا. وزي ما بنقول دايما اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، مع تحياتي ودعواتي دكتور هشام ابراهيم.